صنعت طعاما في البيت واخذت الطعام تبحث عن النبي، سألت عنه في 3 اماكن، كل ما راحت قالوا لها شوفي الرسول هناك. تقول فاتيت فاذا به عند الجبل، من جبل الصفا، فتقدمت خديجة ومعها الطعام وهي تمشي طاحت، عجوز كبيرة فسقطت. جبريل الآن يتكلم مع النبي صلى الله عليه وسلم، فسكت جبريل، قال إن خديجة قد أقبلت. وتأتي خديجة فتدخل، فإذا بخديجة تأتي فيضمها النبي صلى الله عليه وسلم. يا سلام على العلاقة الزوجية الحميمة، هذا الحب الشريف. شوفوا خديجة تموت في حضنه وهو يموت في حضن من؟ في حضن عائشة. بسأل سؤال يا اخواني المشاهدين ولكم، شلون علاقتنا مع حريمنا ونسائنا؟ ليش الواحد مننا اذا صارت علاقته بعد 3-4 سنوات تغيرت العلاقة بينه وبين زوجته؟ علاقة زوجية امتدت 25 سنة كلها حب ووفاء وتنبض عن محبة وقرب، فاذا بالرسول ينظر الى خديجة تعبانة، فجبريل نزل. الان جبريل لاحظوا اول مرة ينزل جبريل على النبي ما ينزل بقرآن، ما معه آيات. وش تبي يا جبريل جاي؟ انا اتيت اخبرك ان الله يقرئ خديجة السلام، في سلام معي تحية انا جاي اوصلها. من؟ قال يا محمد اقرئ خديجة من الله من ربها السلام. وخديجة دخلت على النبي واحتضنها، فقال يا خديجة ان جبريل هنا، وجلست. قالت انه يقرئك من الله السلام. الان النبي صلى الله عليه وسلم يقرئ خديجة ويخبرها بسلام النبي، بسلام الله تبارك وتعالى. قالت خديجة رضي الله عنها وارضاها هو السلام ومنه السلام. ثم قال جبريل واقرئها مني السلام حتى انا سلمني عليها. قال وان جبريل يقرئك السلام. قالت وعليه السلام. يا جماعة، يا نساء، يا امة محمد، يا رجال، الوحي امين السماء ينزل للارض عشان يبلغ تحية الله لامرأة هي ليست بنبي، لكنها مرأة جادة صالحة، مرأة وقفت قالها النبي عنها لما قالت عائشة يا محمد خديجة خديجة كأن الله لم يخلق لك غيرها، لقد ابدلك الله بخير منها. قال لا والله لم ابدل بخير منها، لقد آمنت بي يوم كفر بي الناس، وصدقتني يوم كذبني الناس، وواستني يوم لم يكن هناك احد يواسيني، ورزقني الله منها بالولد يوم لم ارزق منها بغيرها. ثم سكتت عائشة تقول عرفت ان الرسول تأثر، قلت يا رسول الله استغفر لي. قال والله لا استغفر لك حتى تستغفري لخديجة، استغفري لها وبعدين استغفر لك. خديجة يا خديجة ان الله يقرئك السلام. قالت الله هو السلام ومنه السلام. كأن الله يقول لها يا خديجة انت تعبتي وتألمتي وكنت تروحين للغار وانت عجوز وتطلعين لمحمد على الحجر وتأخذين الطعام وصبرتيه وثبتيه وضميتيه ودثرتيه وزملتيه وذهبت به الى ورقة وثبتيه، والله لا يخزيك الله ابدا. كنت ناصرة له، كنت واقفة في وجه الباطل مع الحق، كنت مع محمد. يقول الله انت السلام، كأنه يقول لها ارتاحي يا خديجة ستموتين بسلام وتخرج روحك بهناء. وهذا هو مصداق قول الله جل وعلا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ثم قال وإن الله يبشرك. يا إخوان هذه أمكم، أمك أنتم حاسين فيها؟ قولوا أمي خديجة، هذه حبيبتنا خديجة أمنا رضي الله عنها، أمك هذه. الله يقول وأزواجه أمهاتهم، هذه أمنا خديجة رضي الله عنها. نشهد الله على محبتها ونشهد الله على محبة كل أمهاتنا زوجات النبي أمهات المؤمنين. هذه أمنا خديجة. يا مرة، يا فتاة، يا بنت، يا كل امرأة اقتدي بهذه الأم، أمك خديجة. ينزل عليها جبريل ويخاطبها النبي عليه الصلاة والسلام برسالة جبريل، ثم يقول لها الله يقرئك السلام، ثم يقول وبشرها ببيت في الجنة. من ايش؟ من قصب. القصب على شكل الغار، جاي كذا شكل العش، لانك كنت تجين عند محمد في الغار تقول كان الرسول يتعبد الليالي العدد، يقعد الايام العدد في الغار، وكانت تجلس معه فترة من الايام. جلوسك هنا وتثبيتك لمحمد عوضك يا خديجة بيت في الجنة. وقال بعض العلماء لانها فتحت بيتها للنبوة
واستقر النبي في بيتها أبدلها الله ببيت في الجنة. ولأنها تعبت في الدنيا قال لها الله بيت يقرئك السلام ويبشرك ببيت في الجنة من قصب لا تعب فيه ولا نصب. ما عاد فيه التعب اللي مر عليك يا خديجة، ليس فيه نصب بإذن الله جل في علاه. أسألكم سؤال، تتوقع لحظة الموت إذا نزلت عليك بتنزل عليك مثل ما نزلت على خديجة بسلام؟ ترى خديجة ماتت فيها اللحظة، فقام جبريل وخرج، وقام النبي فاحتضن خديجة وأخذت تقول لها الكلمات الجميلة، قالت يا محمد والله لن يخزيك الله أبدا، والله لن يخزيك الله أبدا، إنك تصل الرحم. والله لن يخزيك الله أبدا، إنك تصل الرحم وتعين على نوائب الحق. اصبر يا محمد وخذ بوصية ورقة بن نوفل، فإن قومك سيؤذونك وإنهم سيطردونك وإنهم سيعادونك. وتثبت حتى في آخر لحظة. هذه الزوجة المثالية الحقيقية التي عرفت قيمة هذا الرجل وهذه الرسالة رضي الله عنها وأرضاها، ثم ماتت وهي في حضن حبيبها صلى الله عليه وسلم، وحزن النبي عليها حزنا شديدا، وتعب عليه الصلاة والسلام. اختارها أن تموت في هذه اللحظة لأسباب، من أهمها كأن الله يقول لمحمد يا محمد يا محمد لا نريدك أن تتكل إلا علينا، واعلم أن البشر يموتون وأننا وحدنا من ينصرك ومن يعينك ومن يثبتك على الحق الذي أنت عليه. فإذا بها رضي الله عنها وأرضاها تموت وتدفن رضي الله عنها، ويبكي عليها النبي ويحزن، حتى أن الصحابة يأتون النبي بعد أيام يجدونه يبكي، يقول يا رسول خفف عليك خفف عليك، فبكى وقال إنها أم العيال ربة البيت، إنها المرأة التي وقفت معي يوم تخلى عني كل الناس، إنها المرأة التي آمنت بي يوم كفر كل الناس، إنها خديجة وكفى. ويبكون الصحابة حتى قالوا ليتنا ما تكلمنا. تأتيه امرأة تقول يا محمد ألا تتزوج بعد خديجة؟ ويبكي صلى الله عليه وسلم، يبكي ويقول وهل من زواج بعد خديجة؟ يعني هل من امرأة تقوم مقام خديجة في حرمة، تقوم وتسد المكان الذي سدته خديجة؟ من حب النبي لخديجة جلس 2 سنين بعدها ما تزوج.